أولئك الذين كفروا سواء وعلى رانا في الجنازة تاع هواري خونا ونطلبوا له الرحمة ان شاء الله، والله يرحمنا كاع مادامنا حنا تاني رانا حيين، نطلبوا له الرحمة والمغفرة ان شاء الله. هو اللي كان انسان زين و plus proche لينا مسكين، ونطلبوا له الرحمة. Par téléphone le 18 ديسمبر ارسل لي un message، قال لي بيلو ارسل لي dédicace على l'anniversaire تاعي، ومازال les messages vocaux راهم باقيين، وتمنيت باه ندير معاه ديو وربي ما كتبش. هذاك ما كان في قلبي. اش غادي نقول لك، ربي يرحمه وربي يرحمه وربي يرحمه وربي يرحمه، وغاضني بزاف وخلعه كبيرة. الله يهدينا ان شاء الله، الله يهدينا كاع.